عندنا طارق من ولد عمي كان يدرس بامريكا، حبيبي حمود. لا والله، حتى بنص عراق مكان. اريد اضحكهم من فطارق يدرس بامريكا وراح تجيب لنا الشهادة العظمى والعظمة لله. عمي قطع حلاله كليته، يبيع ويودي لطارق على مود يدرس بامريكا تا يحصل الشهادة ويجي. طارق اجى بال station، والله عمامنا التموا، والما يرمي قام يغار من رفيجه، قام يرمي، والما يرمي صلي قام يرمي مفرد، والما يرمي بالرشاشه بدي بيش، يعني ناس قامت تغار من ناس. والتموا عشيرتين، شلون عمامنا هاللمه الحلوة الطيبه، كل اللي يحبه جو التموا. فتدروش عمي عالزريبه، انعجى حاير وراها ابنها، كام يقصب وكوم. تمت العشيرتين وفرحه الله جاب لنا طارق، جابه من امريكا. طارق قام على الحبايب، شكليت فوقها، وقام يحبب بالحبايب، خواته وعماته. امه قالت له: والله يا وليدي قطعتنا قطيعه، والله يا وليدي ما جبت لنا الشهادة وهدمنا علينا. قال لهم: ليش؟ قالت: والله حلالنا كله بعناه على مود نوصلك لامريكا وتجيب الشهادة. واشهد بالله، اجلكم الله، الثور الفريزي وراها عائشة الفريزيها، جريناه من ثدايا امه وبعناه. وهذا الشبش ناذرين الوجه الله. نعزم المصلين مال الجامع والامام، من الله جابك سالم من امريكا. خذ الحق من جيبه. يعني ابوه ما تشيل القاع. نشوة النصر والفرحة وعمامه وبنت طارق كان من امريكا. الله بالخير. داروا الصياني. الله بالخير. الله حلال ومستوره وستر على حاله. قال: يابا يا طارق، جبت لنا شهادة من امريكا. قال: يابا، جيب الشهادة بعلم الحيوان. مع احتراماتي لكم، قال: تخسى يا ولد، يا ولد، امريكا قاعد تبني مفاعل على الحد، وقام قاذوراتهم يذبونها علينا، مع احتراماتي للطيبين. شكو قاذورات ونفايه قام يذبونها على العراق. بزل وغير البزل. هسه يا ولد، عبالي بالطاقه، بالذره، بالمريخ، يقولون امريكا وصلت للمريخ. ولا ابني تشوف، انا قطعت حلالي ودبشي، هسه دعنا ذي ال10 سنوات قطعت كل الزريبه يا ولد، خسى والله. قال له: يابا، اني درسونا بامريكا علم فسلجه، علم الحيوان. قال: يا وليدي، شنو الفسلجه؟ يعني كثير من عندنا ما كلمة فسلجه مو مرة علينا. قال: يابا، فسلجه يعني ادخل بعمق الحيوان، مع احتراماتي للسامعين والطيبين. اكلم الحيوان ويكلمني، شلون نبي الله سليمان بن داوود. قال له: يعني العلم بامريكا وصل لهالحد؟ قال لي. قال له: يعني هسه دبشنا الموجود، تعرف شيء ايش بيه ما بيه؟ قال له: كله عارفه، لان احنا درسنا بامريكا هذا العلم. قال: قوموا يا العشيرتين ويا، خلينا نشوف طارق جاب لنا. والله قوم العشيرتين اثنين، قعد، اجلكم الله، قبال الهاشه الفريزي وقام يسولف وياها، هي تنفخ عليه وهو ينفخ عليها. قال له: يابا، الهاشه بيه عندها انين زايد، لان جارين ابنها من ثدايها وبايعينه. قال له: والقران صحيح، هي قالت لك؟ قال له. صار على الشبش، قعد قبال الشبش، قام ينفخ عليه وهو ينفخ، الشبش ينفخ. قال: يابا، الشبش انينه اكثر من انين الهاشم، لين راح ينذبح بالجمعة. قال له: والقران صحيح، والقران صحيح. والله كان من الزمالة. قال: يا ولادي، لا تروح على الزمالة، ترى شو اسولف لك عليه كذب.